بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اخوان، كيف قريتوا من العنوان ديال الفيديو، اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على اهم الخطوات وشنو تستوجب على كل مربي القيام به خلال فترة الصيف، وكيفاش نحمي الطيور ديالي من الموت خلال هذه الفترة. المهم الاخوان، فرجة ممتعة، وحاولت ما امكن في هذا الفيديو هذا ان ناخذ لكم غير اهم الخطوات. يعني راه كاين شلا ما يتقال شلا ما يدار. المهم انا حاولت ما امكن، جمعت لكم واحد 7 ديال الخطوات ولا 8 ديال الحوايج اللي كل مربي يديرهم ان شاء الله ويكونوا نتائج ايجابيه بحول الله. من بين اهم الحوايج واهم خطوه اللي هي الاولى اللي غادي نتكلم عليها هو تغيير الماء ديال المشربيه. اخوان، الماء ديال المشربيه خصو يتغير ما بين 2 المرات حتى 3 المرات. وامتى خصني نبدلو؟ ونعطيكم نشرح لكم كل شيء. ملي كنحط انا هذه المشربيه هذه مثلا حطيتها لهم هنايا مع 8 د الليل ولا 7 د العشيه. يعني كنا كنعرفوا في وقت الغروب الحراره ديال اليوم يعني كتبدا غاديه وكتنخفض. يعني انا غادي نحط الشرابيه مع 7 د العشيه او 8، يعني راه ماشي مشكل. فين غيبدا المشكل؟ غيبدا المشكل بالنهار، يعني من غد ليه مع ديك العشرة الصباح نحيد هذه. ديك الساعات الحراره غتبدا غادا وكترتفع. نحيد هذه، نبدلها، نحط فيها ماء بارد. شحال المده غنخليه واحد المده ديال 4 السوايع حتى 3 السوايع، ما بين 4 حتى 3 السوايع. يعني الا بجيت نبدلها مع العشرة، يعني مع الجوج او 3 نعاود نحيد داك الماء، وغتلاحظوا انه غتلقاو الماء سخون. نحيد الماء، نحط الماء جديد عاوتاني مره اخرى. مع عشان نحط الماء المره الثانيه نحطو مع الجوج، يعني الا زدت عليه واحد 4 السوايع ولا 3 السوايع، يعني هي 5 د العشيه ولا 6 د العشيه. يعني ها انا بدلته 2 المرات، واللي بغى يتهلا في الطيور يبدلو 3 المرات. هذه الاخوان كانت الخطوه الاولى. ندوزو للخطوه الثانيه. الخطوه الثانيه واللي هي خطوه جد جد مهمه، اللي هي شنو هما الاكل اللي نقدر نعطيه للطويرات باش يحاولوا يعوضوا داك الماء اللي كيضيع عليهم في الحراره هذه. عندك الاخوان كاين التفاح وكاين الخضر، يعني خصوصا خيزو، يعني خيزو محكوك او طريف ديال التفاح، يعني يوميا يتعطى للطيورات، راه كيعوض لهم داك الماء اللي كيضيع عليهم من الجسم ديالهم في هذه الحراره هذه. ندوزو الاخوان دابا الخطوه الثالثه اللي هي الاستحمام. الطيوره خاصهم يدوشوا في هذه الحراره هذه ويبقى القفص في بلاصتو. يعني غتاخذ واحد الاناء ديال الدوش تمر بميها وتحطوا الطويرات لداخل في الكاج وتخليهم يدوشوا، سواء معهم وليداتهم مازال ما تفطموش او نتوا حاضنا على البيض، ما كاينش غرام د المشكل. بالعكس، مزيان ليهم الدوش باش يبردوا الحراره ديال الجسم ديالهم. شريطه شرط واحد، امتى كنعطي للطويرات يدوشوا؟ ملي ما كيكونش الطير مريض. الا كان الطير مريض ما تعطيهش يدوش. كان الطير في صحه جيده عطيه يدوش. في هذه الحراره هذه راه مزيان ليه الدوش وبشكل يومي. من بين الحوايج اللي عاوتاني اللي تقدر ديرهم الطويرات ديالك في هذه الموجه الحراره اللي هو الفيتامين سي. يعني ما فيها باس، يعني مشربيه بحال هذه دير فيها ما بين 2 القطرات حتى ل5 القطرات ديال الحامض. كنا كنعرفوا ان الفيتامين سي الاخوه راه مفيد للطيوره وتيمدهم بالطاقه، وهما محتاجين للطاقه خصوصا في هذه الفتره هذه. هذه الاخوان كانت الخطوه الرابعه. الخطوه الخامسه، الاخوان الخطوه الخامسه اللي هي اهم خطوه الاخوان. نحاول نشرحها لكم بالديتاي. كيف كتلاحظوا معنا هنايا، يعني ليلفاج فين كيدير الطويرات ما وصلهش الشمس بصفه نهائيه، يعني كله مضلل. يعني الا خليت الاشعه ديال الشمس تدخل بحال هكذا، يعني الا حليت الباب كامل ودخلت عندي الاشعه ديال الشمس لداخل، يعني غتدخل معها حتى الحراره. ملي كيكون الجو معتدل كنخلي اشعه الشمس تدخل بالنهار كتكون واصله الشمس حتى لهنايا، يعني الطويرات كيستافدوا من الفيتامين دي. ولكن بالنسبه لهذا الجو يعني اللي هو حار على الطويرات، ضروري خاصك تجتنب اشعه الشمس تقيس الطويرات في هذا الصهد هذا. يعني حاول ما امكن ليلفاج ديالك يبقى مظلم، مهوي ومظلل. هذا الشيء الاخوان نقدروا نجمعوا 2 خطوات في خطوه واحده اللي هي الخامسه. الخطوه السادسه اللي كنت باغي نقول لكم اللي هي ديال التهويه. يعني تكون واحد التهويه يعني فين كيدخل الهواء، يعني الطويرات يتحرك عندهم شي شويه ديال البرد، يعني ما يكونش كوغوندير، ما يكونش يعني شرجم من هنا وشرجم من قبل مع ملي لا ديك الساعه غادي تمرض الطيور. تكون تهويه، يعني شراجم ديال التهويه
ويكون مفوه عندهم البيت، ونفس الوقت يكون مظلل، يعني ما تكونش الشمس داخله. يعني كيف كتلاحظوا ها هما الطويرات يعني وصلهم الضوء وها هما مظلين. انا الاخوان غنكونوا سالينا الخطوات اللي خاصك دير، يعني بالضروري انك ديرهم مع الطويرات باش تتفادى الموت ديالهم في هذه الحراره. بقاو بعض النصائح، واحد النصائح غنحاول نعطيهم الاخوان وما حبذا انهم لو يقيموا بهم. بالنسبه للاخوان في هذه الحراره هذه، حاولوا ما امكن تجانبوا تخدموا بالنجاره، خليو يعني السنيد قاشي ديال البيروش هكذا على طبيعته، بلا نجاره بلا والو، حيت حنا عارفين ان النجاره كتساعد على تدفئه الطيور الصغار. وبما انه كاين الحراره بزاف يعني ما كاينلاش، خلي الطويرات طرونكيل. زياده على ذلك في شهر 7 وشهر 8 راه الخدمه خصها تحبس. في شهر 7 الخدمه تحبس ابتداء من شهر 7 حتى الاخر ديال شهر 8 والبدايه ديال شهر 9. هذه فتره ديال الراحه والحراره كتكون مرتفعه، وهاد الصندوقه كلها خشب، يعني من دايره خشب، راه الحراره كترتفع فيها لداخل، يعني اكثر من الحراره ديال البيت اللي فيه حاطين فيه الطويرات. هذه كانت النصيحه الاولى ديال انك تحاول تخدم بلا نجاره. النصيحه الثانيه يعني حاول مره تفزك الارضيه ديال الفاج بالماء، ورشها بالماء، راه كتساعد على تبريد الحراره. او لا كاين واحد القضيه اخرى كنديرها انا مره ملي كيكون في الصيف الجو حار، الفوق السقف فين مسقف البيت كنرشو بالماء، كنشتيو كندير كنفزقو مزيان بالماء من الفوق، هو كيبرد السقف كيبرد اوتوماتيكمون. لا السقف راه برد راه الحراره لداخل غادا تبرد. جربها، لا كان السقف سخون راه السخونيه غتنزل، كان السقف بارد راه الحراره غادا تبرد معاه. المهم الاخوان حاولت ما امكن بارطاجي معكم الماكسيموم ديال الخطوات اللي خاصك دير والنصائح اللي خاصك دير باش تتفادى يعني الموت ديال الفراخ وتتفادى المشاكل ديال الحراره. اخوان اللي عنده شي طريقه اخرى او شي معلومه اخرى ولا شي خطوه واحده اخرى يقوم بها يضيفها في التعاليق باش كلشي يستافد الاخوان، وما نبغيو نضيع حتى شي واحد. حنا كمولوعين يعني كنبغيو ديما يعني الخير لينا ولغيرنا. وما تنساوش الاخوان يعني اللي باقي ما دارش ابوني لاشين يتابونا معنا في لاشين، ودعمونا بشي لايك وشي كومونتير زوين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.